الما يجامل بالحكي وما يضمه، حسبة وقت ونقول الله يرحمه. اي قضية احمد عبد الصمد؟ احنا نريد وطن، وطن ما عندنا، احنا غربة بداخل الوطن. لكن ما تراجعوا السماوات اذا ما طلعت كل الزبال. وما دام بلايا وطن ترفض الغيرة البية، ما ارضى واحد يستفز احلامنا الوردية. ملحوق باكر على العلم يا اخوان، صبر شوية، ايش قد حلوة لو عندك وطن وتفوت للكليه. النخلة شيخانيه عند البستان، يردوها قوة تبوس ايد الفصمه. نرجع من التحرير بس عندنا شروط، اول شرط كل ذي يكون انقطمه.